بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي ملء كل شيء بسم الله لا إله إلا الله. إن شاء الله توكلت على الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك، يا الله يا خالق يا بارئ يا مؤمن، يا الله يا حميد يا معيد يا غني يا مغني، والله يا مجيد يا رشيد يا مبدئ يا معيد، يا الله ما شاء الله يا الله. يا الله سبحان الله. والله هو الله هو الله هو الله. والله يا قادر يا مقتدر يا مقدم، والله يا ظاهر يا باطن يا مؤخر، والله يا فاطر يا بارئ يا مصور. الحمد لله الذي لا يكن لمن توكل عليه إلى غيره. الحمد لله الذي هو ثقتنا حين تنقطع عنا الحين. الحمد لله الذي هو رجاؤنا حين تسوء ظنوننا. رب أني مغلوب فانتصر يا الله يا كافي. رب أني مغلوب فانتصر يا الله يا شافي. رب أني مغلوب فانتصر يا الله يا وهاب. قل هو الله أحد يا فتاح يا الله يا عليم يا الله. يا قابض يا الله يا باسط يا الله. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي أذنبت. اللهم اغفر لي الذنوب التي أخطأتها. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي، اللهم فشفعه فيه. سبحان الذي ملء كل شيء بسم الله لا إله إلا الله. إن شاء الله توكلت على الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك، يا الله يا خالق يا بارئ يا مؤمن، يا الله يا حميد يا معيد يا غني يا مغني، والله يا مجيد يا رشيد يا مبدئ يا معيد، يا الله ما
شاء الله يا الله يا الله سبحان الله والله هو الله هو الله هو الله هو الله يا قادر يا مقتدر يا مقدم هو الله يا ظاهر يا باطن يا مؤخر هو الله يا فاطر يا بارئ يا مصور الحمد لله الذي لا يكن لمن توكل عليه إلى غيره الحمد لله الذي هو ثقتنا حين تنقطع عنا الحين الحمد لله الذي هو رجاؤنا حين تسوء قنوننا رب أني مغلوب فانتصر يا الله يا كافي رب أني مغلوب فانتصر يا الله يا شافي رب أني مغلوب فانتصر يا الله يا وهاب قل هو الله أحد يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي الذنوب التي أذنبت اللهم اغفر لي الذنوب التي أخطأتها اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي اللهم فشفعه فيه